أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. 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 قل إنما العلم عند الله. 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 وإنما أنا نذير مبين.
وإنما أنا نذير مبين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه فلما رأوه زلفة سيئت فلما رأوه زلفة سيئت فلما رأوه زلفة سيئت وجوه فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا فلما رأوه زلفة سيئت
وجوه الذين كفروا وقيل هذا وقيل هذا فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا وقيل هذا الذي كنتم وقيل هذا الذي كنتم به تدعون وقيل هذا الذي كنتم به تدعون وقيل هذا الذي كنتم به تدعون فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل أرأيتم إن أهلكني الله قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو
رحمنا أو رحمنا فمن يجير الكافرين أو رحمنا فمن يجير الكافرين من أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا قل هو الرحمن آمنا به قل هو الرحمن آمنا به وعليه آمنا به وعليه قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا
فستعلمون قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من فستعلمون من قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو فستعلمون من هو قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في من هو في فستعلمون من هو في قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال ضلال لا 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 मोटा नहीं है ना لا ضلال ضلال ضلا ضلا ضلال قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم
غورا قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن ماؤكم غورا فمن قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن فمن يأتيكم قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم स्टॉप करेंगे फमन पे फिर से कुल अराइतुम فمن يأتيكم بماء قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء فمن يأتيكم بماء معين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين फिर से قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا
غورا فمن يأتيكم بماء معين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.